يحطوا سكر وبطاطس. هي يطلع المغناطيس اللي عليها. ايه. لا لبس مغناطيس مشان بينزل مع الصينية. صحيح. الله ما كل شيء حلو. حتى الكلاسيك شغال مع اثنين. بس الذهبي لعلي فيه. هلا شو بتسوي هون؟ هلا هون قص. قص لنشوف. سجلها معنا، سجل. بعد تسجل دغري على هذا. شلون بتفضيهم؟ بدها مقطع. ايه لا بيساوي الشب الثاني ببلش يقطع النظام بالمسطرة. والله شيء حلو. أنا متوقعها عملية، بس مو هيك. بس ما توقعت عملية لهالدرجة. والله ممتازة. عندك هون بالمسطرة كمان. شفتي بس يصير دقيقة إلي. 56 صارت. ها؟ بعد 5 6 سحبات ابدا 50 ثانية، سحبتين 25 لا 30 ثانية، ما 27 ثانية. بس ما شاء الله بعد قديش؟ إذا بدك حط لها مروحة هون. شلون؟ لا توربين. هذا نزل لك اياها؟ يفضل قوالب الومنيوم وليس الومنيوم. ليه؟ يكون في لا بنزل بس انتم بتعرفوا. والله ليك في انتاج يعني ما شاء الله. كل يوم روح. مين عم يشتغل فيها؟ شب بناء معلم هذا بتسلي فيها. ما جبت لنا حدا، كلنا عم نشتغل. منيح. اي نوع؟ اي نوع ثاني؟ والله فرحتني. هذا تفصيلنا معنا. فرحتني انه الماكينة في قوالب محمد فصلناها، بس حرام نعمل قالب كلنا مقلمين. ما بده. ما بده. ليك والله محجوب.